Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui on va commencer une nouvelle leçon intitulée les notions de la géométrie. إذن يعني مفاهيم هندسية أو تعاريف هندسية. Donc لأن bien sûr في هذه السنه هذه كان عندنا بزاف ديال لي لوسون ديال لا جيومتري، ولهذا خصنا لي نوسيون دو باز، يعني المفاهيم الاساسيه ديال لا جيومتري. Donc on va commencer dans la page 20 par un test diagnostique. Je m'évalue, choisir la bonne réponse pour chaque question, cocher la bonne réponse en justifiant. إذا كل مرة غادي نختاروا الجواب الصحيح، ولكن لا بد أن نبرر أو نعلل الجواب. إذا لا بروميير بروبوزيسيون، الاقتراح الأول، لو نومبر دو دروات. هنايا عندنا واحد، دائما غادي نبقى نعطي الكلمات اللي موكلي ديال هذا الدرس هذا. لا دروات يعني لو نومبر ديال العدد ديال المستقيمات كي باس بار لو بوين. لو بوين هو النقطة ان، دونك هذا هو لو بوين ان. إذا شحال عندنا ديال لي دروات كيمروا من هاد لو بوين ان. دونك نو زافون 1 2 3 دروات. دونك لا بون ريبونس هي 3 دروات. دونك لا دوزيام بروبوزيسيون، لي بوين يعني النقط كي ابارتيان التي تنتمي على ميم دروات سون، يعني شكون هي النقط اللي كتنتمي لنفس المستقيم. Donc, on a AMB n'appartient pas à la même droite. Donc, pardon. Donc, A et M et B n'appartiennent pas à la même droite. BCM n'appartient pas à la même droite. النقط اللي كتكون لنا un triangle، اللي كتكون لنا مثلث، فهي نقاط لا تنتمي إلى نفس المستقيم. دونك شكون هي لي بوين اللي كينتميو لا ميم دروات؟ عندنا ا بي سي. فوالا ا بي سي الى بارتيان، تنتمي الى نفس المستقيم، وبالتالي سي سا لا بون ريبونس. دون لو كاري ا بي سي، اذا هذا مربع ا بي سي سي كونتر. دونك هذا المربع ا بي سي دي، لي دروات ا دي اي بي سي سون 50. اذا عندنا هنا واحد المفهوم جديد. شنو هي 50؟ 50 يعني يتقاطعان. دونك ا دي اي بي سي، نشوفوا ا دي اي بي سي، ا دي اي بي سي لا يتقاطعان. ils sont parallèles، sont deux droites parallèles. واخا نعياو ونمددو فيهم ما غاديش يتلاقاو، بالتالي هذا الجواب ليس صحيح. لي دروات سي ا اي بي دي سون 50. وي، دونك هادي سي وي. علاش؟ دونك هنايا الا خدينا لا ريغل يمكن نرجع، هما ما مرسومينش ولكن هما اصلا متقاطعان، فقط يكفي اننا نرسموهم باش يبانوا لينا بانهم سون دو دروات 50. دونك هما اصلا الاقطار نتاع هاد لو كاري. نشوفوا لا ريبونس سيفونت. لي دروات ا بي اي بي سي سون باراليل. لا ils sont perpendiculaires. دونك باراليل يعني متوازيان، ولكن هنايا كنشوفوا بان بيناتهم كاين تعامد، وبالتالي هاد لا ريبونس ني با جوست. لا بروبوزيسيون سيفونت عندنا سور لا فيغور سي كونتر، يعني على هاد الشكل الهندسي او او est égal à OG. او est égal à OG. دونك هادي سي فري. علاش؟ لان هذا سي ان رايون ديال لو سيركل، وهذا سي ان رايون. اذا لي رايون كنعرفوا بانهم اصلا فاش كنرسموا لو سيركل الفتحه د البركه كتبقى هي، وبالتالي هاد لا ريبونس اي جوست. نشوفوا لي زوطخ. او اف جي est un triangle isocèle. او اف جي ني با نيسيسير. هذا سي ان تريونغل بعدا. دونك ما عندناش شي معطى. شكون هو اللي ايزوسيل؟ هو او جي، هذا اللي ايزوسيل يعني متساوي الساقين. او اف est égal à او اف est égal à او. لا، هذه
حيت هذا كيبان كبر من هذا وما عندناش شي معطى. حنا دائما في الرياضيات الهندسه كنعتمدوا على المعطيات، خص المعطيات تكون مضبوطه ماشي غير بالعين المجرده، ما كيفياش العين المجرده. لو تريونغل ا بي سي اي ان تريونغل، دونك هنايا غلطوا جاو يديروا او اف جي، دونك كيقصدوا المثلث او اف جي ايكيلاتيرال. دونك هنا عندنا سبق لينا شفنا ايزوسيل يعني متساوي الساقين، ايكيلاتيرال يعني متساوي الاضلاع. هذا مثلث ليس متساوي الاضلاع. ايزوسيل ها حنا تكلمنا عليها، هذا ني با ايزوسيل ليس متساوي الساقين. دونك شنو كنقولوا؟ سي ان تريونغل كي ريكتونغل. ريكتونغل يعني قائم الزاويه، عنده واحد لونغل قائم. لا ديرنيير بروبوزيسيون دون لا فيغور سيكونت، عندنا هذه سيت اون فيغور، الشكل الهندسي AB est égal à MC. AB est égal à MC. n'est pas nécessaire. ما عندناش معطيات، يقدر يكونوا متساويين ولكن خص بالمعطيات. شنو هي المعطيات؟ فاش كيديروا لنا الرموز هكا ولا كيعطيونا قياسات، الرياضيات كيمشي بالمعطيات ما كيمشيش بالعين المجرده. نقولوا حقا راه كيبانوا، ما كاينش كيبانوا. دونك الرياضيات ديال الاعدادي الفوق ما كاينش كيبانوا، كاين شي معطى، شي حاجه معطيات مكتوبه او بالرموز مرحبا. اذا ما كانش ما نقدروش نقولوا بان متساويين. سي اي لو ميليو دو ا بي، سي اي لو ميليو دو ا بي. لا، هاد سي ماشي ميليو دو ا بي. لو ميليو دو ا بي خصو يكون كينتمي ل ا بي. دابا سي هي بعيده بنفس المسافه على ا و بي، متساويه المسافه عن ا بي، ولكن ليست ميليو. ام اي لي ميليو دو ا بي وي، لان لو ميليو دو ا بي من الشروط نتاع المنتصف هو خصو ينتمي للقطعه اللي هو منتصف ليها. هنايا السي ما كينتميش، وبالتالي ما نقدروش نقولوا بان السي كينتمي للاب منتصف اب. دونك لا بون ريبونس هي هاد الاخيره. دونك اون باس ا لا باج سويفونت. جو ديكوفر. دونك دابا غادي نكتشفوا، غادي نخدموا هاد لي زاكتيفيتي باش نكتشفوا بزاف ديال المفاهيم اللي ما كناش كنعرفوها في لا جيومتري، غادي نكتشفوها اليوم. Donc on va commencer par l'activité numéro 1, construire les figures usuelles. يعني هنا غادي نحاولوا نرسموا اشكال هندسيه اعتياديه اللي كنستعملوها بزاف. reproduire la figure ci-contre. Donc هنا reproduire c'est-à-dire اعيد رسم هاد لا فيغور، يعني هاد لو ديسان اللي عندنا في هاد الصفحه هادي خصنا نعاودو نرسموه. دونك كنعاودو نرسموه بنفس الطريقه. دونك عندنا لو بوين ا، لو بوين بي. اذا هنا شنو كنقولوا؟ 3 بوين ا و بي كيكون نو سون با تالينيي. غادي نشوفوا بعد اللحظات سي كوا لي بوين الينيي. دونك لا دوزيام كيسيون، تراسي اون دروات باسون بار لو بوين بي. اذا هنا خصنا نرسموا واحد لا دروات كدوز من من بي، يعني ناخذ لا ريغل وغادي نرسم هاد لا دروات كوا كيلون سوا كيما بغات تكون. اون دروات ليسونسيال هو انه كدوز من النقطه ا بي، يعني ان النقطه بي عفوا هاد لو بوين بي خصو ينتمي لهاد لا دروات بي. peut-on déterminer le nombre de droites qui passent par B؟ قالك واش نقدروا نحددوا عدد المستقيمات التي تمر من نقطة B؟ دونك on peut pas، لا نستطيع. علاش؟ لأن لو نومبر دو دروات كي بو باسي بار لو بوين بي est infini، غير محدود، illimité كنقولوا. دونك هنا الجواب نو، نو on ne peut pas. علاش؟ on ne peut pas puisque le nombre de droites qui passe par un point est un nombre infini، يعني غير محدود، ما لا نهاية من المستقيمات تمر من نقطة B. La troisième question، combien de droites peut-on tracer qui passe par le point A et B؟ إذا دابا غادي نحاولوا نرسموا une droite qui passe par A et B. هنايا وي، هنا عندنا une seule droite، مستقيم وحيد اللي يقدر يمر من لو بوين ا اي بي، ما نقدروش نزيدو ان نوتر. بار كونتر قبيله نقدروا نرسمو بزاف ديال لي دروات كي باس بار بي. لاحظوا غير باش نفرقوا بين هذا هنا، يعني هنايا شنو بغينا نقولوا؟ يعني في نقطه واحده اون بو تراسي اون انفينيتي ديال لي دروات، بينما
de deux points, on peut tracer seulement une seule droite. Donc, la quatrième question, tracez toutes les droites qui passent par les points A ou B ou C. الحقيقة لا كيستيون اللي بغاو يبوزيو هنا هو انه خصنا نرسمو لا دروات اللي كدوز من A et B. هكا خصهم يبوزيو لا كيستيون. Tracez les droites qui passent de A et B. La deuxième droite qui passe par B et C. بحال هكا. هذا هو السؤال غادي في هذا الاتجاه. وعندنا لا تروازيام دروات كي باس. دونك هادو هما الاحتمالات الواردة. هذا هو السؤال. دونك لا كيستيون سويفونت construire un point D pour que ABCD est un parallélogramme. Donc ABCD فين غادي يجي لو بوين D. دونك لو بوين D ABCD لو بوين D غيجي في هذا الاتجاه. ولكن كيفاش غادي نديرو نرسموه؟ هنا il vaut mieux d'utiliser le compas. إذا حنا ديجا شفنا السنة اللي فاتت في السنة الابتدائي السادسة بأن فاش كنجيو نرسمو كنجيو نرسمو واحد لو باراليلوغرام. دونك كنرسموه انطلاقا من باستعمال البركار اولا باستعمال المسطره. دونك هنايا غادي ناخد هاد لا ديستونس وانطلاقا من غادي نحدد اون سكون ابل ان ارك. وهنايا عاوتاني غناخد لا ميم شوز ونطراسي واحد لارك. تقاطع ديال لي دو زارك كيعطينا لو بوين دي. دونك هذا هو الموقع ديال لو بوين دي. دابا غادي ناخد المسطره اي جو في تراسي لو باراليلوغرام ا بي سي دي. هذه طريقه، هذه سيت اون ميثود. لا ميثود الاخرى كيمكن نستعمل لو باراليليزم، يعني نعتمد على التوازي، نستعمل المسطره والكوس اتسيتيرا. دونك وهنا كنحصل على ا بي سي دي سي ان parallélogramme. Donc on passe à l'activité numéro 2. Activité numéro 2 كتكلم لينا على les points alignés، يعني النقط المستقيمة. Donc la première question، reproduire la figure ci-contre. يعني غادي نعاودو نرسمو هاد لا فيغور في ورقة مستقلة أخرى. إذا شنو غادي نديرو باش نرسموها؟ غنرسمو لا دروات دلتا. دونك غنرسمو إن دروات دلتا، هادي دلتا، هاد الاسم سميتو دلتا. ربما أول مرة غادي تسمعو هاد الآخر. دونك عندنا أ، عندنا لو بوين بي كي ابارتيان، عندنا جوج النقاط باردون سي، وعندنا لو بوين بي نابارتيان با، وعندنا لو بوين دي كذلك نابارتيان با. لا كيسيون دابا بلاسي ان بوين او سور لا دروات دلتا. اذا خصني نرسم واحد لو بوين او سور دلتا، سيتادير خصني نتحرك على هاد المستقيم فين ما بغيت نرسمو. بغيت نرسمو هنا اولا بين ا و سي اولا، دونك نرسمو هنايا. دونك هذا هو لو بوين. ليسونسيال هو انه ينتمي الى دلتا. تراسي ان بوين اف سور دلتا، ولكن دابا ما توقفوش هنايا. كون قالوا لي رسم ان بوين اف غنحبسو هنا، غنمشي نرسموه كما عجبنا، ولكن غادي يعطيونا شرط تيل كو لي بوين بي اف اي دي سوا تالينيي، يعني ان النقط هاد النقطة دي مع النقطة بي مع النقطة الأخرى اللي هي غنرسموها جديدة خصهم يكونوا الينيي، يعني يكونوا كينتميو لا ميم دروات. إذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد المسطرة وغادي نربط بين النقطة بي و دي، والنقطة اف خصها تكون كتنتمي. لو أنها ما كانتش كتنتمي كيمكن نرسمها فين ما بغيت، ولكن هنا فورسيمون خصني نرسمها هنا باش نطبق الشرط اللي فرضو عليا. إذا هنا غادي يكون لو بوين اف. إذا حققت جوج شروط. الشرط الأول أن اف تنتمي إلى دلتا، دونك اف دو دلتا. والشرط الثاني هو أن لي بوين سون الينيي، يعني النقط مستقيمية. لو أنني درت أنا اف هنا غادي نكون حققت الشرط الأول ولكن اختل الشرط الثاني. ولو كان جيت مثلا حطيتها هنا غتكون حققت لي الشرط الثاني ولكن اختل لي الشرط الأول اللي هو أنها il doit appartient à delta. Donc la quatrième question, les points A, B et D sont-ils alignés? Donc نشوفوا les points A, B et D. A, B et D, non, ils ne sont pas alignés. علاش؟ لأن ما كينتميوش لا ميم دروات. ils n'appartiennent pas à la même droite. هذا من جهة، أولا كنقولوا il construit un triangle. وقتاش ما لقينا 3 بوين كيكونوا ليا ان تريونغل
كنعرف بان ne sont pas alignés. Donc شنو غادي نقولوا؟ donc ne sont pas, donc A, B et D ne sont pas alignés. Pourquoi? Car ils n'appartiennent, donc ils n'appartiennent pas, لا تنتمي, n'appartiennent pas à la même droite. Voilà, donc هذه هي la justification تاعنا. او لا بغينا نديرو une autre justification غادي نقولو il construit un triangle ABT, c'est-à-dire ils ne sont pas alignés. L'activité numéro 3, la construction des droites séquentes. إذا هنا رسم مستقيمات متقاطعة. دونك حنا كنعرفوا الأنواع ديال المستقيمات: مستقيمات متقاطعة séquentes، باراليل متوازية، perpendiculaire متعامدة. دونك دابا غادي نشوفوا لا question. On peut intégrer l'usage de l'outil GeoGebra pour traiter cette activité. دونك هذا التمرين يعني اللي بغى يستعمل سكون ابل TIS يعني لا تكنولوجي d'information de communication dans l'enseignement. هنا يعني إلا بغيتي تستعمل GeoGebra c'est un logiciel qui permet de tracer des dessins. دونك هذا GeoGebra مختص بالهندسة، راه كاين sur internet اللي بغى يستعملو. حنا ما عندناش دابا la possibilité d'utiliser هذا اللوجيسيال. Donc on va utiliser les papiers. A, B et C sont 3 points non alignés. لاحظتوا دابا المفهوم أصبح عندنا دابا شنو هو l'alignement. يعني 3 points non alignés, c'est-à-dire ils construisent un triangle. Donc on a 3 points A, B et C. Nous avons A, B et C. Construire les droites D1, D2, D3 telles que D1 et D2 se coupent en A. D1 et D3 se coupent en B. D2 et D3 se coupent en C. لاحظوا جيدا. هنا قالوا لنا D1. هنا D1. يعني هنا شنو كيعني هذا؟ يعني أن D1 كيمر من A. وعاوتاني D1 كيمر من B. إذا هذا كيعني أن D1 شكون هو D1؟ D1 ce n'est rien d'autre que la droite AB. Donc هذا هو D1. Forcément هذا هو D1. عندنا عاوتاني D2 كيدوز من A وعندنا D2 كيدوز من C. Ce qui fait أن D2 passe par A et C. Donc غادي نرسمو دابا D2. دونك هذا هو D2. ثم عندنا D3 passe par B et passe par C. وهنا غادي نروليو entre B et C باش نحصلو على D3. Donc هذا هو l'exercice. Si vous avez GeoGebra, vous pouvez l'utiliser. C'est très simple d'utiliser GeoGebra. L'activité 4, construire des droites parallèles. Donc شفنا دابا اننا رسمنا دي droites séquentes. حنا رسمنا مستقيمات متقاطعة. دابا on va tracer et construire des droites parallèles يعني مستقيمات متوازية. ABC est un triangle. لاحظوا جيدا هنا قالوا لنا ABC triangle. هنا قالوا لنا A et B et C sont 3 points non alignés. C'est la même chose. هاد لا phrase c'est la même chose que هاد لا phrase. فاش كنقولوا 3 points non alignés c'est la même chose qu'un triangle. دونك هنا غادي ناخذوا واحد الورقه وغنرسموا فيها ABC un triangle. A B C. Tracer la perpendiculaire D1 à la droite BC passant par A. إذن أولا غنرسموا لا دروات. هنا لا دروات BC. ها لا دروات BC. هذه هي لا دروات BC. لا كيستيون هو أننا غنرسموا لا بيربونديكولير
قلنا قبيله بان المستقيمات تقدر تكون بيربونديكولار، تقدر تكون باراليل. اذا هنا العمودي. اذا فاش كنسمعوا لا بيربونديكولاريتي شنو خصنا نستحضر؟ خصنا نستحضروا الاداه الهندسيه اللي كتعطينا هذا الشيء هي الكوس. لي كير، ها لي كير. دونك هنايا غادي ناخذ هذا المستقيم خصو يكون منطبق مع هاد لا بارتي، وهنا غادي نرسم اون بارتي ديال لا بيربونديكولار، ومن بعد غادي نمدد وغادي نحصل على لا بيربونديكولار. شنو سميتها؟ نشوفوا شنو سميتها. تراسي لا بيربونديكولار دي ان. اذا عطاوها ان نو، دونك هذه هي دي ان. لا بيربونديكولار سي دي ان. باسون بار ا. دي ان كوب بي سي اون اش. اذا هنايا قالوا لي ان هاد دي ان كتقطع بي سي في اش، يعني ان هادو سوسون دابا دي دروات بيربونديكولار وفي نفس الوقت ils sont 50 كيتقاطعوا. H est appelé la projetée orthogonale de A sur BC. إذن هاد H ماذا تسمى؟ تسمى la projetée orthogonale. إذن عندنا واحد المفهوم جديد، projetée orthogonale، يعني la projetée orthogonale يعني المسقط العمودي. المسقط العمودي ماذا يعني هذا؟ أن بحال اللي خدينا هاد لو بوان وطاح، سقط بقى طايح، بحال كتاخد واحد لوبجي مثلا هاد المغطيه ديال الستيلو، فاش غتطلقها كطيح بيربونديكولاري، كطيح دين بيربونديكولاريتي، ما كتعوج لا اليمين ولا ما كتهبطش منحرفه، كتهبط نيشان. اذا هادشي علاش هاد ا يتابولي لا بروجتي اورتوغونال، يعني هبط على المستقيم بي سي بشكل عمودي، لا تميل لا لليمين ولا الى اليسار. Tracer la droite D2 parallèle à AC passant par B. إذن أول حاجة غنرسمو لا دروات AC. إذن هذه هي لا دروات AC، لأن هي اللي غادي نديرو معاها التوازي. إذن قالوا لينا غنرسمو لا بيربونديكولار اللي سميتها لا دروات D2 باراليل à AC، ولكن خصها دوز من بي. إذن هنا غنستعملو المسطرة والكوس. دونك غادي نديرو بحال هكا. هاد الطريقه انا كتعجبني افضل بكثير. كندير هكا. دونك غادي نحدد الكوس مزيان ونفيكسي المسطره على اساس ما نحركش المسطره، ومن بعد كنفيكسي المسطره ونجليسي الكوس. دونك نجليسي الكوس حتى نوصل لو بوين ديالي اللي هو، دونك هنايا غادي نبقى نحرك في الكوس حتى نوصل لو بوين بي. الا رسمت هاد لا باربونديكولار راه ما غاديش باسي بار بي، ولكن فورسيمون هنا خصنا نحترمو الشرط ديال ان لا بيربونديكولار دي دو خصها دوز من لو بوين بي. دابا غادي نحيد المسطره وغادي نرسم لا بيربونديكولار. دونك عفوا ماشي لا بيربونديكولار، لا باراليل، لا دروات باراليل. دونك هذه هي دي دو. دونك فوالا تو سكي كونسيرن هاد لاكتيفيتي. دونك بزاف ديال المفاهيم دابا تعرفنا عليهم في هاد الحصه ديال لا بيربونديكولار، لا باراليل، لا دروات، لي دروات 50، لي بوين الينيي، لا بروجيتي اورتوغونال اتسيتيرا، ولا لو بروجيتي اكسكوزي موا. دونك لو بروجيتي. دونك بالنسبه لاكتيفيتي 5 ديفينير لي دومي دروات. دابا غادي نتعرفوا على واحد المفهوم جديد اللي هو لي دومي دروات. من الصباح حنا كنتكلموا سور غير على لي دروات، لاحظوا. دونك هنا كنا كنتكلموا على لا دروات، لي دروات فين ما مشينا دي دروات، في البدايه كذلك دي دروات وقتاش ما. دابا غنتكلموا على لي دومي دروات، يعني النصف المستقيم باللغه العربيه. دونك reproduire la figure سي كونتر. دونك غادي نعاودو نرسمو هاد لا فيغور في ورقه مستقله. دونك مناش كتكون هذيك لا فيغور؟ اون دروات دي ان بوان ا. دونك لا دروات دي، هادي لا دروات دي، وهذا لو بوان ا. دونك la question 2, combien de parties détermine le point A sur la droite D.
هنايا قالوا لنا شحال ديال لي بارتي كيعطينا هاد لو بوين ا. دونك هاد لو بوين ا كيعطينا جوج ديال بارتي. عندنا هاد لا بارتي اللي غادي نلونها بالاخضر، هاد لا بارتي. دونك هاد لو بوين ا شنو دار؟ قسم لينا لا دروات لجوج ديال الاقسام. هاد جوج اقسام هما لي دومي دروات. دونك القسم الاخر هو هذا. دونك فوالا لا كيسيون سويفونت. دونك كومبيان دو بارتي؟ دو بارتي. جوابنا على السؤال عندنا جوج لي بارتي. بلاسي ان اوتر بوين بي سور دي. اذا خصنا نحطو لو بوين بي على دي، يعني يمكن نجي هنا، يمكن هنا، يمكن هنا في البلاصه الخضراء ولا لورونج. غادي نشوفوا الشروط اللي غتعرفنا. Donc colorier en vert la partie de D limitée par le point A qui contient le point B. Donc هنا غادي نعاود نرسم، حيت انا دابا درت لو فير، درت اللون الخضر. غادي نعاود نرسم واحد الشكل اخر باش فهمنا شنو المقصود لي دو بارتي. دابا غنعاودو نرسمو من جديد. غادي نحطو لو بوين ا وغادي نحطو لو بوين بي. دابا قالوا لينا خصنا نحطو لو بوين بي فين ما بغينا. انا غنحط دابا بي هنا مثلا، ومن بعد كيسكو جو في فير؟ جو في كولوري اون فير. غادي نلون بالاخضر لا بارتي دي ليميتي بار لو بوين ا، يعني اللي محصوره بين لو بوين ا اي كي كونتيان بي. اذا هنايا هاد ا قلنا كتقسم لا دروات دي اون دو بارتي. دونك هادي هي لا دروات دي. قالوا لينا غنلونو لا بارتي اللي فيها بي باللون الاخضر. دونك دابا غناخد اللون الاخضر وغادي نلونها. نلون فين كاينه. دونك هادي هي لا بارتي اللي فيها بي. كولوريي اون بلو la demi-droite d'origine A et qui ne passe pas par B. إذا دابا غادي نلون لا دومي دروات اللي ما فيهاش بي. إذا لا دومي دروات اللي ما فيهاش بي غنلونها بالأزرق. دونك هذه هي لا دومي دروات qui ne contient pas B. La dernière question, placez un point C sur cette demi-droite. يعني كيقصدوا هاد لا دومي دروات الأخيرة. دونك هذا هو لو بوين سي خصني نحطو. الا جيت حطيته هنا راه ما غاديش نحطو في لا دومي دروات. لا دومي دروات الزرقاء راه غنحطو في الخضراء. ولكن واش حطيتو على لا دروات دي؟ وي. اذا هنا لوبجيكتيف من هاد ليكزيرسيس خصنا نفرقوا بين لا دروات و لا دومي دروات. دابا سي حطيتها في هاد لا دومي دروات ولكن ما كتنتميش لهاد لا دومي دروات، ولكن سي الى بارتيان ا لا دروات دي. دونك كو بوتون دير دي دومي دروات ا بي اي ا سي. دونك شنو نقدروا نقولوا على نصف المستقيم ا بي اي ا سي؟ اذا شنو غنقولوا عليهم؟ سون اوبوزي. دونك ils sont opposés يعني متقابلين. دونك سون اوبوزي. دابا لا دومي دروات كنرمزوا ليها بالمعقوفه من الجهه ديال لوريجين، ومن الجهه ديال الطرف كنخليوها مفتوحه. يعني مازال شنو كيعني هذا القوس؟ يعني نمددو الا بغينا نزيدو نمددو، ولكن هنا لا، هنا كنحبسو حيت عندنا اون دومي دروات. كذلك بالنسبه لاسي، فاش كنكتبو اسي دومي دروات سي داير مبلع من هنا ولكن مفتوح من هنا. فاش كنقولو لا بي سي كوم اون دروات يعني مفتوحه من هنا ومفتوحه من هنا. ولهذا هذا الشيء غادي نوقفوا عليه في حصص قادمه. On doit différencier entre la droite et la demi-droite et le segment, etc. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les notions géométriques du manuel Al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégien.